بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أحبابي وأخواتي، أقدم إليكم اليوم تفسير رؤية زهرة الياسمين في المنام. بالنسبة لفتاة العزباء، فإن ورد الياسمين في المنام يعبر على موعد قرب موعد زفافها، وإشارة إلى الفستان الأبيض الذي سوف ترتديه على أرض الواقع في مناسبة الزواج. هي رؤية جميلة جدا للفتاة العزباء، تدل أيضا على زوال المشاكل وتحقيق أهدافها وطموحاتها. وإذا رأت أنها تقطف ورد الياسمين في المنام، دليل على تحسن أحوالها وتحقيق أمنياتها، دليل واضح جدا، رؤية مبشرة بالخير بتدل على تحقيق أمنياتها وأهدافها والوصول إليها باستخدام مختلف الطرق في القريب العاجل لها بإذن الله. شجرة الياسمين في المنام لفتاة العزباء بتدل على رزق وفير من مصدر حلال، وتدل على طول العمر لصاحب الرؤية بشكل عام. يعني شجرة الياسمين بتدل على طول العمر لصاحب الرؤية. وإذا رأتها البنت العزباء تقترب من الشجرة، هذا دليل على تخلص هذه الفتاة من الأحزان والهموم، وستتمكن من حل جميع خلافاتها ومشاكلها بإذن الله. هي رؤية جميلة جدا بالنسبة لفتاة العزباء. وبالنسبة للمرأة المتزوجة، إشارة إلى استقرار حياتها الزوجية، وإن حياتها سوف تنعم بالهدوء النفسي والراحة مع شريك حياتها. وإذا رأت إن زوجها يعطيها باقة من زهور الورد الياسمين، دليل على إن زوجها بيحبها جدا وعنده مشاعر جياشة وعظيمة تضم المحبة والمودة. وارتداء المرأة عقد من زهور ورد الياسمين للسيدة المتزوجة من زوجها دليل على الاهتمام المتبادل، الاحترام بينها وبين زوجها. وإذا كان لون ورد الياسمين أبيض وذو رائحة عطرة وقيام وزراعة المرأة المتزوجة برش هذا العطر في منزلها، دليل على السعادة الذي سوف تملأ منزلها بإذن الله. شجرة الياسمين في منام السيدة المتزوجة بيعبر ولونها، إذا كان لونها أصفر فهو تعبير عن امرأة بيصودها مشاعر الحقد والتربص بما تكرهه، يجعلها دائم التمني بالهلاك. يعني هي بتريد إن هي إن بيتها يتخرب، يعني والعياذ بالله. في امرأة حقودة محيطة بهذه السيدة المتزوجة. يعني السيدة المتزوجة إذا رأت شجرة الياسمين بس كان لونها أصفر، هذه بتوجد سيدة حقودة محيطة بجوار السيدة المتزوجة صاحبة المنام، فعليها الحذر. يعني بالنسبة للمرأة الحامل، إذا كان ورد الياسمين باللون الأبيض هو رزق فإنها ستلد أنثى بإذن الله. وورد الياسمين دليل على تحول حياة هذه المرأة الحامل إلى الأفضل بإذن الله، وسلامتها وسلامة مولودها على خير بإذن الله. إذا كان أيضا شجرة ورد الياسمين باللون الأصفر، كما ذكرت وجود امرأة حقودة عندها مشاعر حسد وكره، فعليها الانتباه. قطف الياسمين في المنام بيدل على انتشار قطف ورد الياسمين على انتشار البدع، الفتن، ارتكاب الكثير من المعاصي والذنوب. وجمع زهور الياسمين وقطفها بيكون دليل على أن صاحب الرؤية بيعمل عمل صالح بأموال حلال، يحصل على الكثير من الخير والرزق الوفير. بالنسبة للمرأة المطلقة أو الأرملة، يعني إذا رأت إنها موجودة في حديقة مليئة بزهور الياسمين،
ذات الرائحة النفاثة، فإشارة إلى هذه السيدة سوف تتخلص من جميع المشاكل وبتتغلب على كل ما يعكر مزاجها وصفو حياتها. وإذا شاهدت السيدة المطلقة أو الأرملة شخص مجهول بالنسبة لها، يعني لم تعرفه من قبل، فأعطاها زهور من ورد الياسمين، بيكون دليل على وجود شخص في حياتها فعلا بيحمل لها الكثير من المشاعر، الاحترام والحب والرغبة، ويريد التقرب منها ويريد الزواج أيضا منها بإذن الله على خير. ورؤية المرأة المطلقة والأرملة بأن الطريق الذي تمشي فيه مفروش بزهور ورد الياسمين، هذا دليل على أنها تنعم براحة بال وبعد أن عانت من الكثير من الصعاب والمشاكل التي تعرضت لها منذ سنوات، يعني منذ فترة طويلة. أحبابي وأخواتي، أتمنى أن يكون التفسير قد نال إعجابكم. لمتابعتي الدائمة بقناتي فسر حلمك مع علا، اشترك في القناة، فعل زر الجرس، اختار الكل، والضغط على زر اللايك ليصلكم كل جديد. تحياتي لكم جميعا.